قررت نشارك معكم هذه المبادرة لهدف وغرض واحد، حيت السوشيال ميديا ما دارتش غير الاشهارات والبيع والشراء. قلت مع راسي يمكن كيف ما حتى انا شفت الفيديو ديال ميمي وفكرتني نرجع ندير بحال هاد les initiatives كيف كل عام، فهاد ال partage ما يقدر يكون الا حافز لناس اخرين باش يديروا نفس المبادرة حتى هما، في وقت اللي كنلاحظوا فيه غياب تام malheureusement ديال المؤثرين والمؤثرات. راه كاينين ناس قهرهم البرد، ناس في الجبال ما لاقيه ما تلبس، ما لاقيه ما تاكل، ولا قدرنا نعاونوهم بابسط الحويجات راه غادي نكونوا عاوناهم بزاف. وهذا نداء حتى الناس اللي عندهم محلات ديال الحويجات اولا السبيبطات اولا الملابس الداخلية والخارجيه، راه ما نحتاجوش الجمعيات باش نديروا بحال هاد les actions والمبادرات. نقدروا نبداو من راسنا ونساعدوا باللي قدينا عليه، وهذا هو الهدف ديال هذا ال partage ديالي اليوم. هاكي. فرحتيني. الله يصلح حالك، الله يصلح فرحتيني. حالك. بنيتي، فرحتيني. وشتي هادشي بنيتك تقصر في الجنة. يا ربي. وديما آمين. تعيشي مزيان يا بخير وعلى ربي خير. امين يا ربي. بغيت امين. ربي يا ربي ربي. يستر عليك. امين. السلام عليكم واهلا وسهلا بكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ والله العظيم لا توحشتكم، شحال هادي ما هضرت معكم مباشره. ادعيو مع طاطاكم ناجيه، راه عيانه شي شويه. ادعيو معنا بالشفاء وندعيو مع كاع الناس اللي مرض بالشفاء ان شاء الله يا ربي، وتوقف مع اي واحد. ولا اله الا الله محمد رسول الله. كيف كتشوفوا اليوم فيديو جديد، وراك شفتوا البداية ديال la vidéo وعرفتوا علاش غادي نهضر اليوم. غنهضر على جوج الحوايج، حاجة زوينة وحاجه ما زويناش. غنبداو بالحاجة الزوينه. الحاجة الزوينة وهي انني فرحت بزاف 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 مني سمعت هذا الخبر ثاني، ان ميمي دارت واحد البادرة زوينة ودعونت الناس، وعاونت الناس مساكن اللي ما عندهمش، اللي في البوادي مع هذا البرد وهذا الجو، والناس مساكن كاينين ما عندهمش، كاين اللي ما عنده ما ياكل، كاين اللي ما عنده ما يلبس. دارت هذه البادرة، واللي قلت لكم عجبني اكثر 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 هو ان واحد السيدة عندها بوتيك اوفينا شوب، برافو عليها سكينة، حتى هي دارت نفس البادرة اللي دارت ميمي. فهذا هما المغاربة الحرار، هذا هما المغاربة اللي عندنا قلب زوين وقلب طيب. ولكن هنا بغيت نقول ميمي ما تبكيش، ما تبكيش الحبيبة ديالي، لان درتي شي حاجة زوينة ودرتي شي حاجة زوينة في حياتك، لانك كتعاوني الناس وعاونتي هاد الناس اللي مساكن ما عندهمش. فجزاك الله كل الخير لا انت ولا هاد السيدة هادي. هكا نكونوا، بغينا دائما نكونوا بحال هكا، نكونوا نعاونوا بعضياتنا، لان ما ساهلش هاد الوقت، ولات صعيبة والناس مساكن ما عندهاش. كي خصنا نكونوا نديروا اليد في اليد، الصراحة نديروا اليد في اليد. فكيف قالت هاد السيدة سكينة، راه ماشي السوشيال ميديا ماشي غير انك تبان، كي قلت لكم نبقاو نديروا في الفيديوهات ونديروا في الاشهارات، لا، راه السوشيال ميديا حتى هي كيخص الناس تعاون، يعني اللي عنده علاش لا ما يعاونش اللي ما عندوش. فعندنا الفقراء، كاينين الناس المساكن ما عندهمش، كاين اللي ما لاقي ما يلبس، كاين اللي ما لاقي ما ياكل. فهذا الشهر نيت فرصة، هذا الشهر المبارك اللي عنده يعاون اللي ما عندوش، سواء بالملابس سواء بشي حاجة، شي قفة ديال رمضان. ان ربي سبحانه وتعالى راه كيزكي في هادشي، اي واحد دار شي حاجة ربي راه كيزكي ليه في الرزق ديالو. هادشي اللي بغيت نقول. وحاجه واحدة اخرى اللي المتني، هذه فرحتني، وحاجه اخرى المتني هو مسكين الحكم على سعد المجرد ما يستاهلش. الله يجيب ليه اللي فيها الخير، الله يدير له تاويل الخير، والله يفرجها عليه ويفرجها علينا جميعا يا ربي. انا ما ساهلاش على الام ديالو ولا على الاب ديالو ولا عليه حتى هو، الله يدير ليه اللي فيها الخير. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، ربما ربي كيبغيه وبغى ليه انه يرجع للطريق. يعني هو باقي شاب صغير وما كيدير شي حاجة اللي خايبة بزاف، والله اللي تيعلم، الله اللي تيعلم، حتى واحد ما عارف الحقيقة. حيت كاينين بعض الناس اللي كيهضروا اللي دار الذنب يستاهل العقوبة هادي، ولكن هو مسكين ما دارهاش لخاطرو. الله يسهل عليه والله يصوب ليه والله يفرجها عليه ويفرجها على الام ديالو والاب ديالو حتى هو، ويكون ربي سبحانه وتعالى يوقف معاه باش انه يقبض طريق الله، لا هو ولا غيره من الشباب. فهذا هي الجزء الثاني اللي بغيت نتكلم عليه. والله يصوب لينا جميعا يا ربي. وكنتمنى في هذا الشهر الغفران اللي كيفرح فيه الكبير والصغير، ربي سبحانه وتعالى يهدينا للطريق المستقيم ونتعاونوا مع بعضياتنا. علاش لا، ولو عبر القليل الانسان يعاون ويصدق، لان هاد الصدقة هذه راه ماشي غادي تمشي غير هكاك. ربي سبحانه وتعالى غيكفر لك عليها الذنوب، ربي سبحانه وتعالى غيزكي لك في الرزق ديالك بها، لان الناس اللي عندهم راه ضروري خصهم يخرجوا الزكاة ديالهم. لانك ماشي السوشيال ميديا انك دير غير الفيديوهات وانك تستافد غير انت وانك لا، كيخصنا نعاونوا بعضياتنا، اللي ما عندوش يعاون اللي عنده. وهذا ما كان الحبوبات ديالي، هادشي اللي بغيت نوصل. وبغيت نقول لميمي الحبيبة ديالي ما تبكيش، بالعكس خصك تفرحي، وخصك تكوني قوية، وخصك تكوني ما تديهاش في الناس، حيت انتي عطيتي درس لبزاف الناس، وانتي غتشوفي ربي سبحانه وتعالى اعطاك هاد الحب ديال الناس، وعطاك هاد قوة الشخصية. فما خصكش تكوني ضعيفة وتبكي على اي واحد دار لك شي حاجة. خلي كل واحد يخلصو الله، وكل واحد سبحانه وتعالى قادر بينا، ربي راه قادر بينا. كنتمنى الخير للجميع، واللي بغى شي حاجة الله يوصلها ليه، وكيخصنا نبغيو الخير لبعضياتنا. وكيف هاد البادرة دارتها ميمي، بغينا ميميات يخرجوا لينا، وكذلك بغينا بزاف الناس تدير هاد الخير، ما غاديش يضيع عليها، والله ما يضيع عليها. ان اي واحد دار شي حاجة زوينة والله ما يضيع، ربي سبحانه وتعالى يوقف معاه في اي حاجة. راه عندنا المحسنين، كاينين الناس الطيبين، وكاينين الناس الزوينين عندنا في البلاد، وكاينين الناس اللي عندهم، ولكن الله يهدي ما خلق. كاين اللي عنده قلبه زوين وكيبغي يدير الخير، وكاين اللي ما كيبغيش، كيبغي غير راسو. فما خصناش نكونوا انانيين ونبغيو غير روسنا، كيخصنا اي حاجة درناها واي فرحه فرحناها نتقاسموها مع الاخر، ونتقاسموها مع الخوت ديالنا، علاش لا. كذلك داك الوليد مسكين الله يدير له تاويد الخير للاب ديالو والام ديالو مرض، ومسكين كيهضر اكثر من l'âge ديالو، عوض ما انه يكون في المدرسة وانه يلعب وانه يعيش الطفولة ديالو، هو مسكين باغي الناس المحسنين اللي تتعاون معاه. فطلبوا الله خير، نطلبوا الله خير، حتى حاجة ما بعيدة عند الله، كل شيء قريب عند الله، وان شاء الله يكون خير، وان شاء الله كل هالناس تكون فرحانة، وخصوصا في هذا الشهر المبارك، شي يعاون شي، لان ربي سبحانه وتعالى راه اي حاجة عطيتيها الا وراه ربي سبحانه وتعالى غادي يعوضها لك، كوني متاكدين ان ربي غادي يعوضها لك. وهذا الشيء اللي كنشوفو ديال الناس اللي في الجبال او لا في البوادي، راه كاين عندنا حتى في المدن الناس مقصحه، وكاينين في المدن والله العظيم الا كنشوفوا في الاحياء الشعبية بزاف الناس مساكن مقصحه، وخصوصا في هذه الفترة هذه. الله يعطينا، الله يدير تاويد الخير، والله يعطينا من فضله، والله يعطينا من اش نعطيه حتى حنايا يا ربي يا ربي. هذا ما كان. وبغيت نقول لميمي ديري عقلك، راه حتى حاجة ما كتستاهل، وحتى واحد ما يستاهل انه يعكر لك الجو ديالك. بالعكس خصك تفرحي وخصك تكوني فخورة براسك، لانها انت شفتي الناس حتى هما بداو تيعاونوا، وان شاء الله يكون الخير للقدام ان شاء الله، ونكونوا كلنا فرحانين. والله يدخل عليكم هذا الشهر بالصحة والسلامة، وباش كتمناو ان شاء الله يا ربي شهر الغفران نكونوا فيه يد وحده، ونديروا الخير مع بعضياتنا، ونقابلوا القرآن ديالنا، ونحيدوا من داك المشاحنات بعضياتنا، على الأقل في هذا الشهر المبارك، باش يدوز علينا بخير وسلام. وإلى اللقاء.